السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله واحسن الاحوال. نتمنى نلقاكم الفيديو ان شاء الله بخير وعلى خير. واليوم غنشارك معكم الجولة ديالي هنايا في الطريق، مسافرين لمدينة تطوان ان شاء الله. وبغيت نشارك معكم هاد اللقطات هادو، وسمحوا لي الغيبة الطويلة. كما كتعرفوا راه يعني غير ما عارفين عارفين مع الصيف ومع الجرا ومع هاد اليوتيوب حتى هو الله يهديه. يعني كلشي تقلب فيه، ما بقاش بحال كما كان. غادي نشارك معكم ان شاء الله المهم الطريق ومع موسيقى جبلية شمالية، ومن بعد غادي نوريكم ان شاء الله في نفس الفيديو، غادي نوريكم يعني المدينة في تطوان في باب العقلة. يعني مشيت باب العقلة وتسالينا انا والبنات. المهم خليكم معايا. كما كتشوفوا معايا هنا يعني درت لقطات في الطريق، وهنايا ديتكم معايا لباب العقلة. هنايا هاد الشارع الكبير، هذه البلاصة اللي فيها القصر ديال الملك. يعني الدنيا عامرة هنايا بزاف ومنظر زوين الصراحة. المهم درت غير شي لقطات خفاف بغيت نشاركهم معاكم. صافي كما كتشوفوا معايا هاد الساحة هادي هنايا زوينة بزاف. هنايا كاين المحلات هكا كلشي كيتباع تما. يعني هاد الباب العقلة هذا كبير صراحة، وفيه محلات زوينين وكلشي موجود. ونتمنى يعجبكم هاد الجولة هاد الخفيفة هادي تعجبكم. راني ما طولتش معاكم. غادي ندي البنات هنايا فين غادي، هادي الساحة سميتها ساحة الفدان. عامرة بزاف، يعني ما غاديش نقدر يعني ندير فيها تصاور بزاف. انايا ديتي بنات باش يتصوروا هنايا، وصراحة منظر زوين. يعني اكثرية في الليل هكا مع الاضواء ومع الصيف راكم عارفين بنادم كيبغي يخرج يتبرد شوية. ونتمنى الجولة هذه تعجبكم. وفيديو واحد اخر ان شاء الله نشارك معكم خريجة واحدة اخرى ان شاء الله. صافي هنايا كنا جينا راجعين، يعني غادي نمشيو للدار. يعني صافي كان ظلام الحال هنايا. هذه حدا القصر هذه. نتمنى هاد المناظر هادو يعجبوكم.